برواية حفص عن عاصم الكوفي من طريق أبي الحسن الحمامي عن أبي طاهر عن الكشماني عن عبيد بن صباح من كتاب الروضة لأبي علي البغدادي المالكي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ما شاء الله الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ما شاء الله وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله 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 الله. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ما شاء الله ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ما شاء الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. لا إله إلا الله. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم
ما شاء الله ما شاء الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله الله. بسم الله الرحمن الذي
شاء الله إن شاء الله. من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. قال الشيخ أبي علي البغدادي على أبي الحسن الحمامي على أبي طاهر على الجشماني على أبي محمد وليد بن الصباح على حفص على عاصم رحمه الله تعالى. جزاكم الله خير.